السلام عليكم في شيوات ام اكرام. اليوم عندنا طاجين زيتون effilé. نديرو زوج مغارف الزيت تاعنا منظاري. كاين اللي يدير طيب بالدهان وانا نطيب بالزيت. نديرو طرف تاعنا تاع الدجاج. عندنا هنا حبه بصله مرابيه، نقعدو نقلو في الطرف تاع الدجاج مع البصله، نخليهم ينقلاو. بعد ما تقلات البصله وطرف تاع الدجاج نضيفو طوماطيس حبه مرابيين، ونديرو وحده ماجيكو، ونديرو وحده ماجيكو. خلو الطوماطيس تنقلى مع البصله والطرف تاع الدجاج. عندي هنايا فلفل اسود، فلفل احمر، عندي سنة توم رابية، عندي راس الحانوت، كمون، سكنجبير. وعلى راس المغرف زعفران، هي صغيرة، على راس المغرف الصغيرة زعفران. ونديرو الكروطه تاعنا. عود قرفه، ورمينا الزيتون، ونديرو كسرونه تاع ماء صغيرة. ونضيفو على راس المغرف طوماطيس تاع العلبة، كاين اللي يبغيه صفر وكاين اللي يبغي الزيتون تاعو المرقه تاعو حمراء. نضيفو الرند تاعنا، نبلعو عليه ونخلوه يطيب. بعد ما وجد الزيتون تاعنا زيناه بقطع الفرماج والبطاطا مقلية، وان شاء الله تكون عجبتكم وصفه اليوم. نتلاقاو المرة الجاية باذن الله.